رسم القيمة على التلوث عندها هدف كبير، عندها هدف هو المحافظة على البيئة. كيف؟ هذا الرسم لما نطلعوه راح يكون هناك وعي أكبر عند المؤسسات المفرزة لهذه طبعا الغازات الملوثة، أنها تكون عندها كل الاحتياطات اللي تأخذها باش تنقص.